اكتر من مليون قطعة اثرية من الحضارة المصرية مسروقين مننا ومتوزعين في العالم كله. افتتاح المتحف المصري الكبير عرف العالم كله عظمة الحضارة المصرية، ومش بس كده، ده فتح عيون المصريين والعالم كله عن الاثار المصرية المسروقة. ده في قلب افتتاح المتحف المصري الكبير، وفي الوقت اللي العالم كله بيتفرج فيه على الافتتاح عرضوا المسلات المصرية في فرنسا وايطاليا وانجلترا وامريكا في رسالة واضحة كده ومن تحت لتحت ان المسلات اللي انتوا فرحانين بيها دي بتاعت مصر، هاتوها بقى. ومش بس المسلات اللي عرضوها في الافتتاح، انت تعرف ان مصر فيها اكتر من 30 مسله فرعونيه، ولكن للاسف 23 مسله منهم اتنقلوا بره مصر على مدار العصور اللي فاتت. مش بس المسلات، ده في اثار مصريه مهمه جدا مسروقه، ده في متاحف كامله بره مصر بيجي لها الاف الزوار قايمه على الاثار المصريه وعلى الحضاره المصريه. يعني مثلا المتحف البريطاني فيه 50,000 قطعه اثريه مصريه مسروقه، واهمها حجر رشيد اللي بيعتبر اهم اكتشاف اثري، واللي من غيره ما كناش هنعرف نفك شفره الكتابات الهيروغليفيه، وبالتالي ما كناش هنعرف تاريخ الحضاره المصريه واللي اكتشفته الحمله الفرنسيه سنه 1799. يا سيدي شكرا اكتشفتوه ماشي، وبعدين نقلوا ملكيته لبريطانيا بعد هزيمته. طب ايه بتنقلوا ملكيه ايه والمين؟ الحاجه دي بتاعتنا والله. ولو رحت بقى متحف اللوفر في فرنسا، متحف اللوفر اللي ليه شنه ورنه، هتلاقي ان في اكتر من 55,000 قطعه اثريه مسروقه من مصر. ما شاء الله، الحمله الفرنسيه كانت بتعبي الاثار في شوالات وابعت على فرنسا. يلا يا عم خلينا نسترزق، والله كان عندنا حق لما قلنا ان المتحف المصري الكبير اول متحف في العالم الاثار اللي موجوده فيه تكون مش مسروقه. حقيقي والله، اصل ده كمان في متحف في ايطاليا ناقص يسموه المتحف المصري بسبب وجود اكتر من 40,000 قطعه اثريه مصريه. ده ايه الحلاوه دي؟ ولكن لحفظ ماء الوجه سموه متحف تورينو. قال يعني لما هيسموه كده مش هنعرف ان الاثار اللي فيه مصريه. استنوا كده، انا اتكلمت عن الاثار المصريه المسروقه في فرنسا، واتكلمت عن المسلات من غير ما اتكلم عن مسله الاقصر اللي محطوطه في قلب العاصمه الفرنسيه باريس. انا مش عارف نقلوها ازاي بصراحه، دي وزنها 200 طن وارتفاعها 23 متر. ايه يا عم للدرجه دي الحاجات دي مهمه بالنسبه لكم؟ هاتوا الاثار بتاعتنا يا عم، مش معنى ان محمد علي اداها لكم هديه فخلاص كده تطمعوا فيها. هاتوا المسله دي بقى عشان نحطها جنب اختها في الاقصر بتسال عليها. ولو رحنا بقى المتحف برلين في المانيا، هنلاقي في المتحف ده اكتر من 80,000 قطعه اثريه مصريه، اهمهم بقى راس نفرتيتي. انت متخيل ان قطعه اثريه بالاهميه دي موجوده بره مصر؟ مصر طلبت المانيا كتير جدا انها ترجع راس نفرتيتي بتاعتنا يا عم وعايزينها، ولكن المانيا رفضت وبتقول والله احنا واخدينها بطرق قانونيه بالورق معانا، واحنا بصراحه كده محتفظين بالتمثال ده عشان ده هديه تذكاريه من مصر. والله يعني مش عشان التمثال ده مدلعكم فلوس هناك، ده انتوا عشان بس الزوار يتفرجوا على التمثال ده بتدفعوه مبلغ وقدره. خلاص يا عم هنعمل مش واخدين بالنا. سلام.